أجمل الأمهات التي انتظرته وعاد عاد مستشهدا. هي نبالي ما بنضب وما بجف، دايما فياض بالعطف والحنان. هي الصدر الحنون والقلب المعطاء، مهما جارت عليه الأيام بهموم وألم رح يبقى صامت وشامخ كل كبرياء. كيف لو كان هالقلب قلب أم شهيد، قلب أم شافت فلزة كبدة قدام عيونه مثل الملاك، وشه مليان نور، صغره مبتسم وكأنه عم بيقول يما انت عروبة الأوطان، انت الوفا والخير والحنان. يما انت أم الشهيد، انت بجنة الرحمن. لا تبكي يما، لا تزعلي، افتحي ضلوعك وضميني، ضميني بحبك وحنانك. لا تحرقيني بدموعك، سمعيني زغريدك، سمعيني زغريدك وارجيني ضحكتك. ابنك نال الشهادة يما، ابنك نال الشهادة. يحكونا في بلادنا، يحكونا في شجر عن صاحب الذي مضى وعاد في كفا. ما قال حين زغردت خطاه خلف الباب لأمه المنام، ما قال للأحباب للأصحاب موعدنا غدا، ولم يترك رسالة كعادة المسافرين تقول إني عائد تسكت الأم، ولم يخط كلمة تضيء ليل أمه التي تخاطب السماء والأشياء تقول يا وسادة السرير، يا حقيبة الثياب، يا ليل، يا نجوم، يا دروب. أما رأيتم شاردا عيناه نجمتان؟ أما رأيتم شاردا مسافرا لا يحسن السفر؟ قلبي عليه من غوائل الدنيا، قلبي عليك يا فتى. انتهى الشريط قدام عيونه، شريط حياته مع ابنه. نوعا ما فارقتها، حاولت السيطرة على حالها لتكتم الآه اللي جواتها. بتطلع بعيونها تلاقيهم عم بيحكوا عنه ولا كأنه غاب كل هالسنين، والشغف اللي فيهم أكبر دليل إنه بعده ساكن فيهم متغلغل جواتها. الموت ما طوى ذكرى، ومين قال إنه غاب؟ وهل الشهداء يموتون؟ لا، هنن عايشين جوات، وأكتر حدا بحس فيهم المهات اللي عايشين على ذكراهم. قولوا لها يا ليل، يا نجوم، يا دروب، يا سحاب. قولوا لها لن تحمل الجواب، فالجرح فوق الدم، فوق الحزن والعذاب. لن تحملي، لن تصبري كثيرا، لأنه مات ولم يزل صغيرا. ما في حدا بعظمتك يا أنت الشهيد، أعطيتي دون ما تنطري مقابل، أعطيتي من دمك وصحتك كرمال يكبر هالصغير، وبالآخر تشوفيه قدام عيونك كفن الأبيض. عريس، إيه عريس، بس رايح عالجنة. يا أمك لا تقلعي الدموع من عيونك، دمعي يا والدتي تخاطب المساء كل يوم تقول يا قافلة المساء من أين تعبرين؟ غضت دروب الموت حين سدها المسافر، سدت دروب الحزن. لو وقفت لحظتين لتمسحي الجبين والعينين، ولتحملي من دمعنا تذكارا لمن قضوا من قبلنا، أحبابنا المهاجرين. يا أم لا تقلعي الدموع، للدمع يا والدتي جنون. إلى الدمعة التي تحجرت في المآقي ولم تسكت، إلى الحزن الشامخ والكبرياء الأصيل، إلى الصامدات الصابرات، إلى الجرح المادر والألم الصعب. كل عام وأنتن بخير، كل عام وأنتن أكثر صبرا. يحكون في بلادنا، يحكون في شجن عن صاحب الذي مضى وعاد في كفن. ما قال حين زغردت خطاه خلف الباب لأمه الوداع، ما قال للأحباب للأصحاب موعدنا غدا، ولم يضع رسالة كعادة المسافرين تقول إني عائد وتسكت الظنون، ولم يقضي كلمة تضيء ليل أمه التي تخاطب السماء والأشياء تقول يا وسادة السرير، يا حقيبة الثياب، يا ليل، يا نجوم، يا إله، يا سحاب. أما رأيتم شاردا عيناه نجمتان، يداه سلتان من ريحان، وسطره وسادة النجوم والقمر.